سفر الخروج في الكتاب المقدس يخبر قصة خروج العبرانيين من مصر، وكيف أنقذهم الله من جيش فرعون عند البحر الأحمر، وكيف أعطاهم الناموس من جبل في صحراء سيناء قبل دخولهم أرض الموعد. السؤال المطروح هو: هل صحراء سيناء المصرية هي مكان هذه الأحداث أم شمال غرب المملكة العربية السعودية؟ باحثون يؤكدون أن السعودية هي المكان، ومن بينهم رايان مورو مدير شبكة ليرين الاستخبارية الذي أنتج فيلما وثائقيا يعرض أدلة مطابقة تماما لسرد الكتاب المقدس. التقليد الذي يقول إن الجبل في شبه جزيرة سيناء هو جبل سيناء يعود فقط إلى القرن الرابع الميلادي، ولكن دراسات جديدة تعود إلى مصادر يهودية ومسيحية وإسلامية أشارت إلى وجود تقليد آخر أكثر قدما ب600 سنة يعتبر أن جبل سيناء يقع في شمال غرب المملكة العربية السعودية. هذا التقليد الآخر يشير إلى جبل مقلاع، وهو قمة في سلسلة جبال معروفة باسم جبل اللوز، على أنه جبل موسى الحقيقي. مصادر عديدة لمؤرخين بمن فيهم يوسيفوس سجلت أن جبل سيناء هو أعلى جبل قرب مدينة تدعى اليوم الباد. السكان المحليون يشيرون إلى جبل مقلاع على أنه جبل موسى كهذا الشخص من سكان المنطقة. So you call this one جبل موسى؟ جبل موسى. إحدى السمات المميزة لهذا الجبل هي أنه أسود عند قمته، وهو ما ترونه خلفي. الكتاب المقدس يقول إن الله نزل على جبل سيناء كنار. السواد على القمة يمكن مشاهدته من المناطق المحيطة، والصخور هي سوداء من الخارج فقط. الباحثون لم يتفقوا على كون الصخور السوداء هي دليل على نزول الله على الجبل كنار حسب قول الكتاب المقدس، أو أنها صخور بركانية طبيعية. يقول سفر الخروج إن عبور البحر الأحمر حدث من بقعة تسمى بحر سوف، ولكن لوقت طويل لم يتفق الخبراء على مكان الموقع. يوجد موقعان محتملان لعبور البحر الأحمر من مصر إلى العربية السعودية. الأول عند مضائق طيران في أسفل شبه جزيرة سيناء المصرية، والثاني عند شاطئ نويبع المصري. غلين فريتز الحائز على دكتوراه في الجغرافيا البيئية أجرى دراسة كبيرة للأرض والمراجع التاريخية حول مكان العبور، فلم يجد سوى مكان واحد مطابق، هو شاطئ نويبع المصري. هذا الشاطئ هو بطول حوالي 5 أميال وعرض 3، ما يوفر مساحة كافية لمجموع الشعب الإسرائيلي. هنا أصبحوا محاصرين بالجبال من ناحيتين، البحر الأحمر كان أمامهم وجيش فرعون وراءهم. وما يثير الدهشة وجود ممر تحت الماء بين مصر والعربية السعودية ليس عميقا جدا، كان يمكن للإسرائيليين عبوره بسهولة في حال شق المياه. عمليات بحث تحت الماء قام بها الدكتور لينيت مولر أظهرت أشكالا غريبة من المرجان قادت البعض للاعتقاد بأنها من مخلفات جيش فرعون. وبحسب هذه النظرية التف المرجان حول حطام مركبات جيش فرعون وأبقى على أشكال الأجسام بعد غرقها. وباستخدام آلات كشف المعادن تبين أن هذه الأشكال الدائرية المعدنية متشابهة تماما مع عجلات المركبات. يقول سفر الخروج إن موسى بنى مذبحا من حجارة غير منحوتة في أسفل جبل سيناء، و12 عمودا تمثل أسباط إسرائيل ال12. هنا عند سفح الجبل نرى هذه الهيكلية التي تمثل مذبحا قديما، والمكان الذي أقف فيه الآن هو ربما المكان الذي كانت تجمع فيه الحيوانات قبل تقديمها كذبائح عند أسفل الجبل. مكان تجميع الحيوانات يقود إلى هذه الناحية من الهيكلية التي ربما كانت مكان ذبح الحيوانات قبل تقديمها كذبائح. السعوديون بالطبع يقولون أن لا علاقة لموسى في هذا الأمر، ولكنهم يعترفون بأنهم وجدوا مخلفات حيوانية وعظاما تحت هذه البقعة حين قاموا بأعمال الحفر. الذين كانوا في هذا الموقع قبل عقود قالوا إن هذا الموقع كان أكثر نظافة، ويمكن مشاهدة بقايا 12 عمودا بوضوح أكبر، بالإضافة إلى منصات حجرية تقف الأعمدة عليها. إلى جانب المذبح والأعمدة قرأ موسى على الإسرائيليين كتاب العهد الذي وافقوا عليه.
هذا يعني أن موسى ربما اتخذ موقعا يشرف على المذبح استخدمه كمنصة لمخاطبة الناس. في أعلى هذه المنطقة حيث المذبح والأعمدة يوجد موقع محتمل ممتاز لكي يكون موسى مرئيا ومسموعا حين كان يصنع العهد مع الشعب. السكان السعوديون المحليون أشاروا فعلا إلى هذا الجبل وأظهروا لنا كيف ترجع صدى صوت موسى في المدرج الطبيعي. يقول الكتاب المقدس إن جدولا خرج من جبل سيناء لتزويد الإسرائيليين بالماء. هذا الجدول قد يكون نبع قرب المذبح الذي على سفح الجبل حيث كانت تقدم الذبائح، وربما كان الجدول قريبا من مكان عبادة العجل الذهبي لأن موسى ذر بقاياه في النهر. من السهل جدا رؤية مكان خروج الماء من الجبل وأدلة إحراق ذبائح ومكان عبادة العجل الذهبي. يوجد أيضا أدلة على وجود آبار في المنطقة حيث توجد أشكال لبرك مائية تؤكد أن مجموعة كبيرة من الناس عاشت هناك. وبحسب ما يذكر الكتاب المقدس قصد النبي إيليا جبل سيناء، وحين وصل إلى هناك دخل كهفا حيث تكلم الله معه. في جبل سيناء الحقيقي يوجد كهف يمكن الوصول إليه وهو آمن وصالح للنوم فيه. هذا الكهف الذي يقع فوق المذبح هو بارتفاع حوالي 50 قدما وبطول 20 قدما وبعمق 20 قدما. إذا كان هذا هو جبل سيناء الحقيقي فسيكون هذا بكل يقين كهف إيليا. لماذا لم نسمع أبدا عن الموقع المقترح الثاني لجبل سيناء ويتم التركيز كليا على الموقع التقليدي على رغم نقص الأدلة المقنعة؟ فكروا بكم الأشياء المتوافقة مع قصة الكتاب المقدس في هذا الجبل. يوجد شاطئ وممر لعبور البحر الأحمر يتناسب مع قصة الكتاب. يمكن رؤية مجيء الإسرائيليين إلى إيليم حيث يوجد 12 بئرا و70 نخلة. وعلى طريق جبل مقلاع توجد صخرة مشقوقة ومكان صالح للتخييم. ويوجد جبل يعتبر أنه جبل موسى حيث ينبسط أمامه مكان كبير لتخييم ملايين الإسرائيليين. ويمكن رؤية مذبح من حجارة غير منحوتة تحت الجبل حيث توجد أدلة على إحراق ذبائح، كما توجد أدلة على عبادة عجل. ويمكنكم تماما رؤية كيف أن موسى رأى عبادة العجل الذهبي في مكان نازل من الجبل، كما أنه يوجد مجرى ماء ينزل من الجبل كما وصفه سفر الخروج. ويمكن رؤية مكان مغارة إيليا المحتمل. كل هذه الأدلة يجب أن تكون متطابقة، وهي فعلا متطابقة.